اي نحلها من داخل التوريق. التوريق. ستر. خرشه خرشه. بسم الله. خصك تقطعها حتى بسم الله. كيجي المتابعين جا بحال الرزيز. ورقة على ورقة. بحال الرزيز. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال وأحسن الظروف. خوتي العزاز، اليوم هاجر، اليوم ملوي العواد، الملوي على العواد. المتابعين العزاز على الفراح، اخواني اخواتي. زعما ماشي ما فيهش ملوي خاوي، ملوي ديال العروبية، ديال الفطور ديال الصباح، ديال الفطور. حنا غنديروه العشية، غادي نديروه العشاء. يا الله اخوتي العزاز، خليكم معنا ما تمشيو فين. شنو درتي تما هاجر؟ درت غير الطحين. ما عنديش الفينو، خص شوية الفينو. درت دابا غير الطحين بوحدو والملح، واحد شوية ديال سنيده، واحد القبصه الخميره راه هي تكون تتبان، واحد ما كاملش راس معلقه، معليش معليش. صافي غنعجنها ونخليها ترتاح واحد شوية بالله. غتخليها ترتاح الاخوان، وحنا غنمشيو نصايبو حاشاكم واحد الكانون فين غنطيبو، نجمعو عويدات. ما حد باقي النهار، والعجينه راه غادا ترتاح واحد شوية، وغادي نرجعو معكم خوتي العزاز. ما تمشيو فيه، سارع على الهاجر démarrer. انا عاوتاني فر شر دوري العجينة، شر ديري الملوي شاخ البلول. الكانون ديالنا المتابعين العزاز ها هو صايبتو بالزربه، ماشي شي حاجة كيبغي شي حاجة. قلبت على الطوب تعيت والله الا هاد جوج طوبات عرفتي منين جبدتهم؟ دايرهم تحت الخزين، جبدتهم من واحد اللعيبة داير فيهم. جبدت هادي وهادي، ولقيت واحد جوج ياجورات، الخوت راهم ما درتهم لداخل. صافي حنا دابا غادي نصايبو، نمشي نجمعو عويدات تغسل هاجر داك الفراح. ايوا انا غادي نمشي نديماري دابا الموتور، نسقي الجريدة. خليكم معنا ما تمشيو فين، تنطلب الله غير ما طيحش الظلمة بكري، مازال باقي الحال شوية. دابا راه تقريبا 6 بيله. المهم خليكم معنا خوت ما تمشيو فين. هاي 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 هاي، انا عاوتاني وعاوتاني وعاوتاني وتزدك ددك زدك ددك زدك ددك زدك ددك. هادشي عندنا ولا العياقه خي المتابعين بالرجوله، جلسه وعاوتاني والطله والشوفه وهي هي هي. طلع على الطبيعة هكاك المتابعين. بنات غنديرو كبير حتى الفراح، حيت الفراح كبير اخوتي العزاز. ها الفراح شتي راه هو مريقل ناضي. غنمشيو قربتو هنا ديال شحال هادي اللي كانوا تيديروا ديال بكري، ديال بكري كانت تديروا لنا امي ودادا مساكن. ايه الملوي ديال ايامات كانت كتشد الشتا شهرين 3 شهور، كانوا تيديروا لنا شحال هادي غير بالزرع. دابا راه دايرين force، شحال هادي كانت تشد غير الزرع، تتغربلو في داك الشطاطه. شطاطه شنو شطاطه؟ واحد الغربال رقيق، شطاطو هو الرقيق في الغرابل، شطاطو سميتو شطاطو. سميت عارف، سميت عارف. غربلو. عرفتي هاجر فكرتيني في رمضان والله الا الجود سبحان الله. والله الا فكرتيني في رمضان، بحال ما لقيتها في رمضان راه حنا هاد غروب الشمس هذا راه بحال باقي المغرب دابا شحال تقريبا غتكون باقا ليه شي ساعة وشي شوية. الحاجة اللي غطيب في الفران، اللي غطيب في البوطه، ما باقا شي خبزه اخرى ما بقاش. صافي هادي خوات، هادي حيديها مكاليه لينا النظرة. 4 ولكن راه 4 راه 4 4 راه 4 المتابعين. هنايا الزيت غندهن بيه وغادا نخلطها مع الزبدة وغادا نلوي وغادا نرش شوية السميده، ما عنديش فينو غنديرها شوية السميده الرقيقة. يسخر اسيدي، انا راه ما عارف والو، انا دايريني غير هبيل. لا ما نديرش حاجة. ها بنتك جاية تترش بالفينو بالوسط، تتلوى بالفينو. ها صافي سيري غادا. علاش حيدتي الزيف؟ ها حيدتي الزيف دابا. صلتك فاطمة بنتي ديري لها الزيف، قول لها دير الزيف. صافي دابا مشات دابا. سيروا لعبوا. غادا نديرها مربع. ديريها مربعه ولا ديريها مثلثة، المهم ما تضيعيهاش. شنو هي ديك اللي درتي في المقله؟ شنو هي؟ زبدة. زبدة للدا ولا شنو هي ديك اللي جبتك ديك المرة مذهبه؟ جبتيها ما عرفت شنو هي، ماشي للدا. لا لا، ديك شنو سميتها كاع، واحد الماركة زوينة مذهبه. هكاك. انت عرفتي اش غديري هاجر؟ تقدري تصايبي شي وحده باش ما نطولوش على المتابعين الفيديو. صايبي شي وحده. نصايبوها الطريقة نوريهم غير بيا كيفاش غادي ندير. برافو عليك. كاين اللي تيدير ليه بحال هكا تيطرقوا وكيطويها تجري. لا انا شفت امك ديك الايامات فاش كنا تمايا تنشوف امك تدير ليه بحال هكا يا داداك. حنا تنديروا ليها الطريقة كاملين. لا خواتاتي لا امي لا دادا كلهم. الزمور تنديروا ليه حنا كيكايا. حتى بزاف حتى الزهرة تدير ليه كيكايا. كاع تقريبا القبيلة ديالنا كاع تيدير ليه. ها هو دابا ولاو الناس تيديروا ليه هذيك الطريقة تجي ساهله. هادي فيها تماره. هاد شوية صعيب. هادي كتسهل تلوي الملويه بالزربه. دابا هذا هي المعنى. قال لي هربانين من تماره. انا تيعجبني هكا الصراحة. هكاك. هذاك غير زعما الا بغيتي ديريه في المقله يكون كيف هكاك. دابا انا غادي نديرو في الفراغ، خصو ضروري يكون ملوي. الكرسي ضرني الراس. تيضربني رجلي. زيد بزماك. مرات تبقى ندردها المواعن، شكون اللي بحالي المتابعين؟ التعايريه والمواعن. نتعاير انا في الكوزينة. اختي تعايروا مع مواعنكم وبعدوا منا، حنا عطيونا شبر ديال الاتساع تنجيو مسخسخين بلا ما تبردوا فينا جنونكم. علاش دابا انا عمرني بردت في جنون؟ لا لا، حاشا حاشا. دابا ما نعرفتش الشطاب والقصيات الشقا في المواعن. ملي تيبان ليا ما يدارش انا تهز راسي نفضهم، تنبرد فيهم الجنون وتنردهم راسهم كيخرجوا. المتابعين عندي لكم واحد الفكرة، ما عرفتش واش تعجبكم ولا ما تعجبكمش. هنايا في هاد البلاصة هادي دابا راكم شفتوا، دابا هاجر خدامه à l'aise، خدامه tranquille هنايا ياك. شنو بان لكم؟ خرا ما بقيتش باغي شي حاجة سميتها السيما، ندير شي بحال شي potager لهيه، شي potager لهيه يجي واعر تمايا تصبين كذا، شي مواعن دايرين tuyau راه هو خارج تمايا، طلق الروبيني يخرج الماء قال العثماني يجي زوين. هاجر تما يجي زوين، يدوز حيط من هنا يجي تقريبا بحال الخيمة، بحال هكا الحيط او في الدار هنا. ما فهمني باش خليني نسالي الفكرة. سيري حديتو مغزى، حديتو مغزى تعجب المتابعين. يقول واحد مثلا حتى لهاد الخيمة، هي كتقول لكم الحيط المتابعين يطلع حتى لهاد الخيمة، غير هذا غير هذا الفاص، اما من القدام يبقى محلول. لو غتحرمينا من هاد الشوفه هاجر هنا جالسين تنشوف، ديروا شريجم. لا غير هذيك الجهة، ماشي كله يدار بحال هكا. غير هذيك الجهة وهاد الجهة القداميه مع الوقت نديروا لها غير الحديد، تمشي حتى ليه زعما الحديد والباب. مع الوقت ملي نساليو هاد الروينه الحريره نحيدو شوية الكريديات. وفكراتني هاجر في الكريديات. دابا شحال يوم في الشهر؟ اليوم وقيلا 8. مازال شوية، مازال سنصوني على هاد خونا هذا عاوتاني، شفتو كاع ما جاوبنا كاع. وييه عصبني اليوم هذاك. المهم فكريني ملي تلوي هاد الملويه هادي، ملي تلويها نصوني عليه باش نشاركوها مع المتابعين، راه تنتسابقوا مع الظلمة، ما تشدناش الظلمة. ها هو غير 4 هي غادا هما 4 ولكن راه 4 راه غتضرب غا وحده غترجع للور. وحده ناكلوها، وحده نفطروا بها ياك. تسخن الصباح تسخني. ايوا كان داكشي علاش درت بزاف، قلت زعما نفطروا الصباح نتعشاو، اما كون غير دابا ندير غير جوج نتعشاو منو ونفطروا منو، نديرو منو كاسكروط وعشاو الصباح عاوتاني نفطروا منو ان شاء الله. حيت اصلا ما عجنتش اليوم الخبز، كان باقي عندي واحد الخبزة. برافو عليك برافو عليك برافو عليك برافو عليك. تاهيت مع التصبير والتسياق اليوم ضرب التماره ديالنا. ضروري الا جيتي نهار، لا جيتي العروبية راه هي هادي ضروري. وكلشي فيه تماره بصراحة الله. حتى في المدينة، حتى المدينة والله ما شقيتي. لا المدينة كنتو كضربوا تماره مع الدراري، المدرسة، الروينه والزحام. المدينة باش واعرة الزحام، تيقهرك الزحام، تيخنقك، ما تيخليكش. ماشي بحال دابا خدام. الاكسجين داير لك من كاع الجوانب، كاع داير لك فيه. عينك كتسرح، عينك عين مرتاحه، النيف مرتاح، العين، المدينة تتبقى سادة، الودن، والودن غا الودن تترتاح. عرفتي غا البز المتابعين العزاز، كنا حدا في واحد الحومه، والبز البز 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 من واحد الحومه، كنت نخرج عند الدراري تنقول لهم الا ما حطوش الكره غنقطع عليك. عرفتي البز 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 البز. وكاين شي، كاين والله الا كاين شي عيالات طالقين ولادهم، عرفتي منين جايين. والله ما نقدر نطلق انا ولدي ولا بنتي تضرب ديك المسافة وتمشي تلعب في سميتو. دين كنت نشوفهم فين كاين ديورهم وفين تيلحقوا، راه تنقول باص تخربيق. وفتقدت عثمان وانا عثمان الدري غادي يجي غا شي واحد مسطي يدخلو للدار، صافي ضعتي في البنت ولا ضعتي في الدري. خلي الدري تا لعب بعدا، لعب حداك ماشي مشكل. نخرجوا يلعبوا تنخرج نديهم. حنا كانت عندنا دصيصه قدام الدار فين كنت نبلاصي الطوموبيل زوينه، ولكن كانوا كيجيو شي قماقم ما تتعرفوا منين تيجيو. ها ملي تقول لهم سيروا لعبوا قدام داركم تتم جاية مو. راح باش ما هذيك راها غتحرك وغادي تهبط. لا ما تطاكي، لا ما معولش عليها، انا بغيتها هي تهبط اصلا. نمشي نجيب لك واحد القصديره. البرد على الريح. نفطيه. ها انتم يا المتابعين. شنو نهز لك؟ مقيله غنرجع مارشاريه. عن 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 رجع مارشاريه باش نحط القصريه. نجيب شي كرسي ولا جيبي كريسي، جيبي. عثمان سير عاون ماماك جيب لها كريسي. هاكاك. عبدا كيرجع باللور. عرفتي ريوقي طاحو. عرفتي مناش ما كليت هاد الملوي؟ واقيلا من رمضان ديال العام الاول. ايوا واقيلا من رمضان. رمضان ديال العام الاول ما كليتوش هذا المردود. كليتو عند الزهرة واقيلا. والله ما عقلت فيه كليتو. عند الزهرة ما نعرف ما نديرو غير المقلة. ها الصحة، ها ال bio، ها طبيعي، ها طبيعي. واخا كاين الريح ما نخليش الريح ما كيخليش ترصى. دير واحد القصديره وهي طير. عرفتو طاحت فوقو. طاحت فوقو. طاحت فوق الفراح. هو كان باقي خاوي ما كاينش هذا. حط هذه بعدا هنا خليها تبقى سخونة. شو تنفختها هاجا؟ وراه ملي تتنفخ عرفي راس الملوي غيجي. ياك؟ هذا هو السر ناجح ديال. مشاخ خليدان. ريحة عطات الريحة ديال الزيت. الزيت والزبدة. اي جالس قمازي غنطيح. يا الله سيدي ما تحشمناش يا ربي يا مولانا الحبيب. اي الرضا الرضا حلوة المقردة. مي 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 عرفتي هاد الريحة فرصة تفكر. رجعتي لي ايام التاريخ. ايام التاريخ والله الا ايامات هما اللي كانوا زوينين الصراحة. ماشي بحال دابا. كان هكا مع المغرب كتبقى تشم ريحه الملوي وريحه. دابا والو مع المغرب تتشم غير ريحه الافلام. شارجيتي التليفون مشارجي. كاين شي connexion. علاش ال réseau ما طالعش الضو كذا. connexion تقطعات. داريه مسخت. 3 ايام مع مواليها. ولكن كلشي زين ماشي مشكل. وقت وقتها جيلو جيلو. انت تنوض دابا مسكينه كديرو قد هكايا وهي تديرها بالزرع. بالزرع. امي عاوتاني كانت كدير البغرير. كي داير البغريره تدير البغرير هكذا. وباش كدير البغرير غير بالخرص، ما كاين لا سميده لا خمارة لا Moulinex لا بشاخ. كتشدو بالقصريه هك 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 غير بيديها والفرص بوحدو. والله دابا لا درتي واخا هي كتدلك فيه ودادا بشات كتشعل ليها العواد الهكا الفراح وكدهن بالبيض وكدير ديك المغرفه البغرير كبيرة. امي كانت كدير لنا واحد بحال هذا. وكي كيجي داك البغرير هذاك حتى هو واقيلا كيجي بغرير واقيلا. ها هو هذاك هو هذاك كانت تديروا لنا بحال هكا. كانت تدير سير هاجر الله يعطيك الصحة. قرمش مقرمش مورق مورق. هذا راه تضرب ولكن هذا راه خصو يتكال سخونة. حنا غناكلو سخون. حتى حنا غنتعشاو دابا مع 7 نيشان. خليه يبرد. راه الطبقة عتمان ولدي راه. راه وليدي في الكوزينة تحت ال potager. حيد من الخبز وجيبيه حتى لهنا ونفطيه. انتي غادا تسخن. خليها بغيتها تسخن تبقى سخونة. ايوا تبقى تحرك. قلبي هاجر قلبي قلبي هاجر قلبي. وفين رديتيني بالملوي ولا تفكر في شي ربيحتو تتفكر في ايامات غتفكرك واحد 20 عام والله الا كترد 20 عام. والله الا هذيك هي الوقت الزينة والله. دابا ما كاين حتى حاجة. الساعة فاش كانت دادا وامي تيديروا هذا الشيء كنت انا نكون عندي كون كيتمان ولدي. تتنبزوا الملويه اللي طارت تتحط. والله شتي دادا مسكينه اول حاجة كانت تديرها الملويه الاولى مشات. الملويه الاولى كتطيبها وتتقول لنا هاكو صدقه صدقه والله العظيم. ابتسام بنتي تضحك. رجعت من ولدي. الا كانت مسكينه ديما هاد القضية كانت تديرها. الخبزة الاولى ديال الفران. راه عثمان ولدي يلاه راه وشعل داك الضو. راه تبقى شعل الضو ديال البر. بلاتي انا غنجيب. ماما شنو هي؟ راه لي عثمان الصيني هبطي من فوق الطابله غطيح ابتسام. شنو هي اللي قاس؟ قاس ليا قال لك زعما الصينية اللي لويتها هذيك الصينية اللي فيها الملوي. خليه يجي مقرمل هاجر تعجبني يجي مقرمل. انتم المتابعين. غادي بهاد الشي بحداهم. هادي فين نحطوها؟ هذيك ديرها فوق قصريه. ما جيبيش لي هذا. شاش قلت لك خاصك شوفي قلبي. ها تحمرت وتجمرت وتعيسلت، هذه خاصها غير شي طبسيل ديال العسل شي براد. انت غتمشي دابا تعمراتي، انا غنكمل الطيب. نمشي نصلي المغرب، نمشي نتفرج. دير غير ما يطيب معاك. عييت والله تا عييت. انا عييت راسي اليوم. عثمان، ها عثمان تمام. شوف هاجر بارك عليها راه زند. ستر خرشي خرشي تتخرشش. اي نحلها من داخل التوريقه. التوريق الصحة الصحة. راسك أول مرة غندير ملوي الفراح. أول مرة. أول مرة هي ديك النهار اللي درتوها بالشحمة، اللي درناها بالشحمة. إيه الشحمة. هذيك هي أول مرة. واخا دابا كنت في العالمية هادشي ديال الفراح والخبيز. ما شفتيش كديري كنت عاد تشوفي. ديرو دادا وامي هما المكلفين والأغلبية دادا. يا صافي عليا. دابا هادي خصنا نغطيوها تبقى سخونة. نحطو فوق الهيدا تسخن. شوف غيما. بسم الله. عرفتي تيتخرشش. بسم الله. خصك تقطعها. بسم الله. كيجي المتابعين جا بحال الرزيز. الله ريحة العافية فيها، والله إلا فيه ريحة العافية. الله. شوف التوراق ديالها واقع على واقع. بحال الرزيز. شيخ غادي نديرها. الصحة. غادي الله يعطيك الصحة. مولفت نقول الله يعطيني الصحة، دابا نقول لك الله يعطيك الصحة. شاخ فراح سخن. سخن. ولا دورة وحدة تيجيبها. هي هذيك. هو مسمن شحال ما تقلب هو تيطيب. شحال ما تيجي محلول من الداخل. ياك. دادا كانت تعلمني هاد القضية فاش كنت تنتعلمو. كنا باقي صغار وتنبقاو نتعلمو شي حاجة. تقول لي ملويه عطيها الدقلاب، قلبيها بعاوديها وقلبيها بعاوديها باش تتنفخ من الوسط بحال دابا هذا، وتتجي من الوسط هكا مفركه، ما تجيش ملصق. والله برافو عليها. برافو على المتابعين العزاز. خليكم معنا ما تمشيو فين، ما غاديش باش نطولش عليكم الفيديو، تنتلاقاو في الوسط ولا في الاخر ديال الفيديو. خليكم معنا لا تمشيو فين. هما المتابعين العزاز والغاليين. هاجر تقلبي داك البراد ولا نقلبو؟ نقلب انت براد، نقلب ملويات. نقلب برادي وخصني نشد كاميرا عاوتاني انايا. اجي شد كاميرا عثمان، يلاه تعال الكاميرا مان ديالنا. ما درتوش النعناع هذاك؟ غندير النعناع وشوية السكر. اطلق. ها هو المتابعين. هاجر تقرب عثمان. يرجع من الداخل. رجع مطرز. رجع مطرز. رجع مكشكش. والله يعطيك الصحة. ميمي ميمي. اجي انا نعطيك ميمي. باش يبغي شي حاجة تيجي تيدير ليا. ما تفهموش. غيدفق لك، انا نصايب لك الملوي، ندير لك ملوي فرماجة، ملوي فرماجة. ملوي فرماجة. ندير ليه الملوي. نعطيه الشكلاطة هكا. ضرني يجوع المتابعين وشهاني هادشي. والله الا شهاني. سامحيني من قدام تيجي. عطيونا اخوتي العزاز الاراء ديالكم. جيوني ما تكذبوش عليا اخوتي العزاز. واش نزيد في الصداق، واش نقص، واش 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 وار في راسكم. المهم هذه هي عشيوتنا اخوتي العزاز. هذا راه عشاء ماشي فطور وماشي غدا، هذا راه عشاء ديالنا ان شاء الله غادي نتعشاو. شوف قال لك نادي عطيت الملوي ولا لي بغا الشكلاط. غديري فيه الشكلاط ولا فيه تعطيه الشكلاط المعلقة؟ لا شوف تبدير غيضروا. المهم اخوتي العزاز كان هذه هي ديالنا. غادي نقول لكم بديتيها، غادي نقول لكم بالصحة والراحة والله يخطيكم علينا وكنشكركم بزاف. والتعاليق انا غنشوف التعاليق اخوتي العزاز. انا راه دابا حشمان ما قاد نهضر ما والو، عيان ومسخسخهم. تنتعشاو مع 8 ياك 8 تكون دابا. شكون دابا؟ 8 دابا باش نعسو بكري عينا. هاجر الله يخطيك، شكرا لكم الخوت، تلاقاو في شي فيديو اخر، الله يخطيكم.